السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعد لي صباحكم مساكم بكل خير ويحميكم ويحمينا ويوفقكم ويوفقنا وييسر أمورنا وأموركم، قولوا آمين. هلا نحن حنساوي شغلة حلوة وطيبة وبدكم تعجبكم تدعونا عليها. هي مخلل باذنجان، سهلة ما بدها شيء أبدا. بدكم باذنجانات صغار مثل هدول رح شفتهم من السوق ولا أحلى منهم، شايفين شلون صغار. بدكم معهم فليفلة حمراء واحدة حلوة، بدكم معهم شوية كزبرة يابسة وسنين توم هرسناهم، شايفين شلون. مشان المية تبع المخلل شو بدنا المي طبعا نخلطها مع خل. هذا خل حمض التفاح، هذا انا سويته بالبيت، تشوف من السوق كمان عضوي. هذا بدكم ملح، بدكم سكر. هلا شو بنساوي؟ اول شيء بنعقم الاطرميزات تبع المخلل، بنحطها بمي مغليه. بعدين شو بنساوي؟ بنحط هي الباذنجانات بمي مغليه وبنغليها حوالي 25 دقيقه لحتى نشوف انه يطروا، وبنحشي فيهم المزيج تبع الفليفله مع الثوم مع الكزبره. بعدين بنحطهم بالاطرميزات وبنخلط معهم ميه المخلل. شو ميه المخلل؟ احفظوها، كل كاسه مي بنحط معها ربع كاسه خل، معلقه كبيره ملح، معلقه كبيره سكر، بنخلطهم مع بعض. انتم بتكونوا عاملين حساباتكم ان الاطرميز قديش بده مي، فعلى حساب كم كاسه مي بتضيفوا الخل والملح والسكر، تحركوها منيح. انا حاغليها الميه كلها مشان تكون سخنه كثير وتحطها بالاطرميزات، بسكر عليها فبصير مثل بينختم الاطرميز وبصير منيح. حطوها بمكان عادي على جنب بالمطبخ لحوالي يعني 7 ايام، وبعدين بتفتحوه بتاكلوا اصابعكم وراه، وجدكم ابو ابوكم ما اكل مثله. مثل ما شايفين حطينا اطرميزات والغطا والملط وكله بالميه المغليه مشان يتعقموا شي 5 دقائق. بعدين بناخذهم بالملط بنشفهم بنقيمهم، ما بنضربهم بايدينا، شايفين شلون؟ مشان المخلل. بنسقط الباذنجانات مي عم تغلي، بنخليهم على النار لحوالي 20 25 دقيقة، كبسوهم بصحن مشان ما يطفوا. هلا حوالي 20 25 دقيقة بنشوفهم بندسهم ليكونوا طرايا يعني واستووا، مشان بعدين بنطالعهم بنحشيهم بالفليفله مع الثوم والكزبره اليابسه. بالوقت هذا بنساوي ايش؟ بنساوي المرقه تبع المخلل. هي كاسه مي بدنا ربع كاسه خل، بدكم معلقه سكر ومعلقه ملح، بتحركوهم تحطوهم على النار. ملح حيكون صاير، ها شايفين شلون؟ هين عم بعطيكم العيارات. هلا بنحطها على النار، خليها تدفى تسخن قبل ما نحطها الباذنجانات. بالوقت هاد شو بساوي؟ بفرم الفليفله ناعم كتير، بخلطها مع التومات ونص معلقه كزبره يابسه. كمان في ناس شو بيحطوا معلقه صغيره دبس الفليفله مشان يعطيها اللون الاحمر. نقعهم المي السخنه خليتهم يبردوا شوي، قمت الراس تبعهم بتقيموا هيك شوي، بعدين بتقيم البقيه شايفت هيك، والثاني هيك نفس الشيء. بعدين بالسكينه بتفتحوا هيك شويه، شايفين شلون؟ وهي بنحشيها هلا، استخدموا ايديكم نظيفه طبعا، شايفين شلون؟ مو ضروري كثير يعني، بس بسيطه. بنسكر عليها، بناخذ غيرها بنساويها، شايفين شلون؟ طموا عليهم كلهم لحتى يخلصوا. الحشو مثل ما قلت لكم في ناس بيحطوا لها مع الفليفله الحلوه بيحطوا لها ايش؟ شويه دبس فليفله كمان مشان الحمار يعطيها الصبغه الحلوه. هي اخر وحده خلصوا. هلا بنروح نجيب الاطرميزات، نغسل ايدينا طبعا قبل. هدول الاطرميزات بعد ما عقمتهم بالمي المغليه هن والغطا تبعهم. هلا بحط جواتهم باذنجانات وميه المخلل غليتها مشان تكون سخنه. هلا بدي حطها جوات الاطرميز، بوطي عليها. هاي هلا بنكتها هون، بسم الله الرحمن الرحيم. هلا باخذ الغطا بسكر عليه برصه. هلا هو مو سخن هاد، هلا هاد ما تلاقي الا بينزل لتحت بينختم، بصير يعني منيح كثير هذا. هلا بنخليه هذا مكان دافي بالضوء بالشمس، اذا عندكم شمس، لاسبوع. وان شاء الله جربوا بيتكم بيعجبكم. تدعونا ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.